إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد، أيها المؤمنون، إن من أهم ما ينبغي للمسلم أن يحرص عليه أن يكون كثير الذكر لله عز وجل، أن يعود لسانه على كثرة ذكر الله، لأن ذكر الله تعالى حياة الضمائر وأقوى الذخائر، وهو سبب عظيم لإصلاح السرائر والظواهر. وقد أمرنا الله سبحانه وتعالى بكثرة ذكره، وبين لنا فضل المكثرين من الذكر في آيات كثيرة في كتابه. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وقال سبحانه: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وقال تعالى: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وقد بين لنا نبينا وقد قال صلى الله عليه وسلم: سبق المفردون. قالوا: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. فلنجاهد أنفسنا أيها المؤمنون على كثرة ذكر الله، فإن في ذكره سبحانه من الفضل والخير ما لا يعلمه إلا الله. قال ابن القيم رحمه الله: إذا انكشف الغطاء للناس يوم القيامة عن ثواب أعمالهم لم يروا عملاً أفضل ثواباً من الذكر، فيتحسر عند ذلك أقوام فيقولون: ما كان شيء أيسر علينا من ذكر الله. قال رحمه الله: إذا انكشف الغطاء للناس يوم القيامة عن ثواب أعمالهم لم يروا عملاً أفضل ثواباً من الذكر، فيتحسر عند ذلك أقوام فيقولون: ما كان شيء أيسر علينا من الذكر. فما أسهل الذكر على اللسان، وما أثقله في الميزان، وما أسعد من أطلق لسانه بذكر الواحد الديان. قال عمر رضي الله عنه: عليكم بذكر الله فإنه شفاء، عليكم بذكر الله فإنه شفاء، وإياكم وذكر الناس فإنه داء. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ملازمة ذكر الله تعالى دائما هو أفضل ما شغل العبد به نفسه. وقال الفضيل بن عياض رحمه الله: الذاكر ما دام يذكر الله فهو سالم من الإثم غانم من الأجر. الذاكر ما دام يذكر الله جل وعلا فهو سالم من الإثم غانم من الأجر. وقال مالك بن دينار رحمه الله: ما تنعم المتنعمون بمثل ذكر الله سبحانه. وقال بعض السلف: إذا أراد الله بعبده خيرا حبب إليه ذكره جل وعلا. وذكر الله أيها المؤمنون هو حياة القلب وطمأنينته. قال الله جل وعلا: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. فينبغي للمسلم عباد الله أن يكون مكثرا من ذكر الله تعالى حتى يطمئن قلبه وينشط في عبادة ربه، فإن الذكر ينشط الذاكر على جميع العبادات،
ويحببها له ويسهلها عليه. قال حميد العدوي: مثل ذاكر الله في السوق كمثل شجرة خضراء وسط الشجر الميت. وقال لقمان لابنه: يا بني إن مثل أهل الذكر وأهل الغفلة كمثل الظلمة والنور. وذكر الله أيها المؤمنون سبب عظيم لدفع العذاب والحماية من الهلاك. قال بعض السلف: لولا من يذكر الله في غفلة الناس لهلك الناس. لولا من يذكر الله في غفلة الناس لهلك الناس. فالذاكرون لهم فضل على غيرهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما عمل ابن آدم عملا أنجى له من عذاب الله من ذكر الله سبحانه. وقال العلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله: من الآداب التي ينبغي للعبد أن يراعيها من الآداب التي ينبغي للعبد أن يراعيها حق رعايتها الإكثار من ذكر الله جل وعلا آناء الليل والنهار. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله: إن العبد ليأتي يوم القيامة بسيئات أمثال الجبال، يأتي بسيئات أمثال الجبال فيجد لسانه قد هدمها من كثرة ذكر الله سبحانه. لأن الذكر أيها المؤمنون من أعظم أسباب مغفرة الذنوب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر تنفض الخطايا كما تنفض الشجرة ورقها. وقال عليه الصلاة والسلام: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. وقال صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. وقال صلى الله عليه وسلم: أحب الكلام إلى الله 4 لا يضرك بأيهن بدأت: سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. وقال صلى الله عليه وسلم: أيعجز أحدكم أن يكسب كل يوم 1000 حسنة؟ فسأله سائل من جلسائه: كيف يكسب أحدنا كل يوم 1000 حسنة؟ قال: يسبح 100 تسبيحة فيكتب له 1000 حسنة ويحط عنه 1000 خطيئة. وقال صلى الله عليه وسلم: من قال حين يصبح وحين يمسي سبحان الله وبحمده 100 مرة لم يأت أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد عليه. وقال صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن: سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10 مرات كان كمن أعتق 4 أنفس من ولد إسماعيل. وقال صلى الله عليه وسلم: فكل تسبيحة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تهليلة صدقة وكل تكبيرة صدقة. فاجتهدوا في الذكر عباد الله، اجتهدوا في الذكر عباد الله، فإن الذاكر قريب من الله وإن الغافل بعيد عن الله، وإن الذكر من أعظم ما تثقل به الموازين يوم القيامة، وهو أيسر الأعمال على العباد. فاغتنموه اغتنموه اغتنموه قبل أن يحال بينكم وبينه. فعن إبراهيم بن أبي عبدة قال: بلغني أن المؤمن إذا مات تمنى الرجعة إلى الدنيا، ليس ذلك إلا ليكبر تكبيره أو يهلل تهليله. فاللهم أعنا على ذكرك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وأصلح أحوالنا وتقبل أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. أيها المسلمون، كان الصحابة رضي الله عنهم يكثرون من ذكر الله سبحانه، وكانوا يعرفون منزلة الذكر ويعلمون أنه أحب الأعمال إلى الله. قال معاذ بن جبل رضي الله عنه: لئن أذكر الله تعالى من بكرة حتى الليل أحب إلي من أن أحمل على جياد الخيل في سبيل الله من بكرة حتى الليل. لئن أذكر الله تعالى من بكرة يعني من الصباح إلى الليل أحب إلي من أن أعطي الخيل يركب بها الفرسان في سبيل الله من بكرة حتى الليل. وقال أبو الدرداء رضي الله عنه: لئن أكبر 100 تكبيرة أحب إلي من أن أتصدق ب100 دينار. وقال سالم بن أبي الجعد: قلت لأبي الدرداء رضي الله عنه: إن أبا سعد بن منبه أعتق 100 محرر، يعني أعتق 100 رقبة. فقال أبو الدرداء رضي الله عنه: إن 100 محرر من مال رجل لكثير، وإن شئت أخبرتك بما هو أفضل من ذلك، وإن شئت أخبرتك بما هو أفضل من ذلك: إيمان ملزوم بالليل والنهار، ولا يزال لسانك رطبا من ذكر الله جل وعلا. وقال أبو برزة رضي الله عنه: لو أن رجلا في حجرة دنانير يعطيها إلى الناس وآخر يذكر الله جل وعلا لكان الذاكر أفضل عند الله. وقال أبو سليمان الداراني رحمه الله: ما يسرني أن لي من أول الدنيا إلى آخرها أنفقه في وجوه البر، وأني أغفل عن الله جل وعلا طرفة عين. وقال صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم، وخير لكم من إنفاق الذهب والورق، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله تعالى. وكان سلفنا الصالح رحمهم الله يكثرون من ذكر الله جل وعلا لعلمهم رحمهم الله بعظيم فضله. قال عكرمة رحمه الله: كان أبو هريرة رضي الله عنه يسبح كل يوم 12,000 تسبيحة. وذكر عن خالد بن معدان رحمه الله وكان من سادة التابعين أنه يسبح في اليوم 40,000 تسبيحة. وجاء عن عمير بن هانئ رحمه الله أنه كان يسبح كل يوم 100,000 تسبيحة. وجاء عن ابن سيرين أنه كان عامة كلامه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. روي عنه أنه كان عامة كلامه أنه يردد هذا الذكر العظيم: سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وكان عبد الرحمن بن عساكر الملقب بفخر الدين لا يخلو لسانه من ذكر الله جل وعلا في قيامه وقعوده وذهابه ومجيئه. ونام رجل عند إبراهيم بن أدهم رحمه الله قال: فكنت كلما استيقظت من الليل وجدته يذكر الله جل وعلا، كلما استيقظت من الليل وجدته يذكر الله جل وعلا، فأغتم لذلك، يعني أغبطه على هذه العبادة وألوم نفسي لماذا أنا مقصر بهذا، فأغتم لذلك ثم أعزي نفسي بهذه الآية: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. وكان شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يصلي الفجر ثم يجلس يذكر الله تعالى إلى قريب من انتصاف النهار، ويقول: هذه غدوتي، ولو لم أتغدى الغداء سقطت قوتي، ولو لم أتغدى الغداء سقطت قوتي. وكان ماهان الحنفي رحمه الله يكثر من تسبيح الله جل وعلا حتى لقبوه بالمسبح، كان يسبح الله جل وعلا كثيرا. وكان إذا لقي رجلا قال له: أما يستحي أحدكم أن تكون دابته التي يركبها وثوبه الذي يلبسه
أكثر تسبيحا لله منه. فهؤلاء سلفكم الصالح، هؤلاء سلفكم أيها المؤمنون. وقد سمعتم عن كثرة ذكرهم لله جل وعلا، لأنهم استوصوا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قال: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. فلنجتهد أيها الكرام، فلنجتهد بكثرة ذكر الله جل وعلا، ولنعمر به أوقاتنا حتى تصلح قلوبنا، لأنه لا يمكن للعبد أن يستقيم على طاعة الله حتى يصلح قلبه، ولا يمكن أن يصلح قلبه حتى يغذيه بذكر الله سبحانه. قال صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. هذا، وصلوا وسلموا عباد الله على من أمركم ربكم بالصلاة والسلام عليه، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وعن صحابته الأخيار، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح قلوبنا، اللهم أصلح قلوبنا، وتقبل أعمالنا، وتوفنا مسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم زينا بزينة الإيمان، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح قلوبنا، اللهم أصلح فساد قلوبنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم خذ بنواصينا إلى ما يرضيك عنا يا حي يا قيوم. اللهم اغفر ذنوبنا وسالف آثامنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله تعالى يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله تعالى يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.